هادو هما الوصفات اللي تيعجبوكم، ساهلين وبساطين وخفافين وبنانين. فبسم الله نتوكلوا على الله. غنتقاسم معكم هاد الفول على شكل منقوب، ولكن الفول خضر ماشي الفول يابس. تيجي تيحمق غزال بهاد الطريقه. وزعلوك ديال الكوكوط بالخضر تيجي شهوه منه، عمرك تستغناي على هاد الزعلوك. الدنجال وتنزيد عليه بعض الاضافات تيجي غزال تيوجد لك في 10 ديال الدقائق. ما تشوي ما تقلي. فتيجي شهوه منه. هنا عندي واحد الكراتان ديال نهايه الاسبوع بالخضيره اللي عندك. تيجي غزال تيجي كريمي، والوليدات ما تياكلولكش الخضره، وبهذه الطريقه غادي ياكلوه لك ان شاء الله. فاي خضره بقات لك في الثلاجه وجدي بها هذا الكراتان. وغنتقاسم معكم خيزو محمض بطريقتي، تيجي روعه، يبقى لك حتى الاسبوع في الثلاجه شهوه منه. فبسم الله نتوكلوا على الله. اول حاجه غادي نبدا بها وهو هاد زعلوك وقت ما نزلت هاد الوصفه ما شاء الله تعجب بزاف ديال المتتبعات. انا دايره غير كميه قليله وانت ديري القياس اللي بغيتي. هنا خديت هاد الحبات ديال المطيشه، حيدي ليهم القشره، حيدي ليهم الزريعه. من الافضل تكون مطيشه حمراء وملحمه، كتجي رائعه في هاد الزعلوك. كي قلت بلا شويان بلا قليان وراه تيجي ممتاز. وبدون ولا قطره ديال الماء تيوجد بسرعه. انا غادي نديرو في الكوكوط، وإلا كان عندك الوقت ديريه في المقيله كذلك، ما تياخذش شي وقت اللي طويل. عندي واحد الحبه ديال القريعه خضراء او الكورجيت اللي قطعتها مربعات. عندي الدنجال، خديت جوج دنيجيلات صغار، حيدت لهم شويه ديال الجلده الكحله. والدنجال من الافضل يكون بيض ويكون طري، تيجي زوين، تيجي رائع في هذه الوصفه. داك الدنجال اللي تيكون مر شويه ما تيجيش زوين، اللي تتكون فيه الزريعه. درت جوج دنيجيلات اولا دنجاله كبيره، المهم القياس تيرجع لك. درت فلفله حاره كتبقى اختياريه، وعندي واحد نص فلفله خضراء، كيف ما ممكن ديري حتى فلفله حمراء، كندير الخضراء والحمراء منين كتكون. صافي بالنسبه للفلفله حاره اختياريه، ديريها ولا ما ديريهاش. وتندير الكل كيف ما كتشوفوا معايا. وعندي القزبور طري تنقطعو شرموله، غير ما بقات لياش. عاد جبت القزبور والثومه غادي نوجدها ونعاود نتقاسمها معكم. شرمولات مطبخ بشرى ايوب كلشي تيقلب عليها وكلشي تيبغيها الحمد لله. فغادي نعاود نتقاسمها معكم، لان دائما كاينين متتبعات جداد وتيشوفوني تنخدم بها. ملي ما عنديش الشرموله، يا اما تندق القزبور في المهراز مع الثومه، يا اما غنقطعو هكا. وبهاد القراده تندير واحد درت ضريس ديال الثومه كبير شويه، الا كانوا الضريسات صغار ديروا 3 تيجيو مع هاد زعلوك زوينين. تنطقطق هاد الشرموله مزيان، داك القزبور والثومه كيطلقوا لوغو ديالهم. واخا تحكوا الثومه وتقطعوا الربيع، ولكن ملي كديروا هاد الطريقه راه تتجي شرموله رائعه. هنا درت شويه ديال الملحه، هذه هي الملحه باش غندير زعلوك، راه ما غنزيدش الملحه. صافي وغادي نضيف هاد الشرموله هذه على المكونات هادو اللي عندي. وغتشوفوا التوابل اللي غادي ندير ان شاء الله الرحمن الرحيم. زعلوك معتمد رائع بزاف. راه هي طيبتوه بالنسبه للسيدات الموظفات راه يبقى لك حتى الاسبوع في الثلاجه. هذه الهريسه ديال الفلفله الحلوه اللي سبق لي وجدت معكم. ودرت ربيع حامضه مصيره اللي حيدت له الزريعه، داك العظم ديالو عفوا. درت راس معلقه ديال القزبور يابس، وواحد نصيص معلقه ديال الكمون ما تكتروش، وراس معلقه ديال الفلفله حمراء غير شويه. ودرت هنا واحد ربيع كاس ديال زيت الزيتون مع زيت نباتيه. الملح راه درتها مع الشرموله. صافي وبلا ما. وغادي نسد على الكوكوط ديالي. تنشوف بعض الاخوات تيديروا في زعلوك الخرقوم والسكينجبير والبزار، لا علاقه، ديروا غير هاد التوابل. صافي سديت عليه، بدات كتصفر الكوكوط. حسبت له تحسبوا بين 10 دقائق 15 دقيقه على نار اللي قليله باش ما يتحرقش ليكم، حتى تحلي الكوكوط ديالك تتلقاي داك زعلوك هو طالق الماء ديالو بوحدو. صافي خليته هكا عريان، تنزعلكو واحد شويه وتيتجمر ليا، وكيتبقى يبقى واقف غير في ديك الدميعه ديال الزويته. تيجي مجمر ورائع غزال. تقدميه كاطباق جانبيه مع الطويجنات مع الدجاج مع الشوا مع اي حاجه تاكليه بوحدو. وصفه صالحه هاد زعلوك. الناس اللي مرضين بالسكر الله يشافي ويعافي، الوصفه راها رائعه بزاف. فنتمنى ان شاء الله طريقتي تعجبكم وتوجدوه بالصحه والراحه، تقدموه بمعرفتكم بطبيعه الحال. شي مرات تزعلوك في المرحله الاخيره كنقرب نطفي، كنضيف معلقه صغيره ديال الخل، كتعطي حتى هي واحد اللمسه اللي زوينه بزاف. هنا غادي نوجدوا خيزو محمض او خيزو مشرمل. كلشي تيديروا، غير انا كنبغي نتقاسموا معكم بالطريقه ديالي. غادي تاخدي خيزو اولا الجزر بالكميه اللي بغيتي. كنتي عندك الضياف اولا خدامه وما عندكش الوقت، ملي تبغي توجدي بحال هاد الحويجات وجديهم بزايد، راه يبقى لك من اسبوع حتى 10 ايام في الثلاجه في واحد العلبه اللي كتكون مسدوده مزيان. كتجبدي قياسك وكتسربيه. راه ماشي كل مره غتنوضي توجدي هاد المقبلات. قطعي خيزو بشكل اللي بغيتي، طويل دائري، كيف ما درتو انا كيف ما بغيتي. درتو في الماء وشويه ديال الملحه. تقدروا ديروا تطريف ديال الحامض وخليو خيزو ديالكم يطيب. من بعد ما طاب صفيتو، خديت نقيله درت فيها الشرموله اللي هي عباره على الثومه
مع القزبور مع مليحه تيكونوا عندي في المجمد. درت شويه د الهريسه، شويه د القزبور يابس حبوب انا تنطيب به، الكمون والفلفله حمراء. وإلا قلنا خيزو محمض او مشرمل ضروري من الحامض. درت زيت الزيتون وزويته نباتيه تقريبا واحد ربيع كاس. هنا عصير حامض عندي، هذا الحامض البلدي فيه الماء ما شاء الله. صافي وداك الميها اللي درت باش هاد المكونات ما يتحرقوش، لان الا ما درتش الماء درت غير الزيت وهاد التوابل غادي يتحرقوا ليا. صافي ديك الميها كتساعد ليا هاد الشرموله انها كطيب، وداك الماء تيتبخر وصافي. وغادي نشرم الخيزو ديالي بهذا الشكل. الحار تيبقى على حساب الرغبه، ديري الحار بالقياس ديالك. انا درت غير راس معلقه د الهريسه صافي. وبغيتي ديري طريفات ديال الحامض مقطعين، انا درت طريفات الحامض غير القشره ديال الحامض المصير صافي. وشرملت خيزو ديالي ونقدموه ان شاء الله بالصحه والراحه، راه ما تيخطاش من الطبيله. ودابا موجود خيزو اولا الجزر طري ما شاء الله غزال غير ديال التحماض. صافي هنايا نقدموه كل وحده تقدمو بمعرفتها. تيجي زوين شهيوه او مقبله من المقبلات المغربيه اللي ما كنستغناوش عليها، قدمتها لكم بطريقتي. وهنا غنتقاسم معكم هاد الكراتان. غالبا تنديرو في نهايه الاسبوع. هنا عندي البروكولي، ما عندكش خودي الشوفلور، ما عندكش خودي لي شو فوريه. اي خضر عندك هنا تتصل ديريه في الماء مغلي مع مليحه غير شويه، وهاد ما كاملاش 10 دقائق لان دغيا تيطيب. صفيه وديريه في الماء بارد باش كتحبسي له الطياب. هنايا غادي ناخذ زويته، واحد ربيع كاس ديال زيت الزيتون. درت فيه واحد التويمه، بصيله مشلضه رقيقه، عندك بصله عندك بورو اللي كان بصله خضاريه. عندي واحد نصي الصدر ديال الدجاج. بالنسبه للدجاج تيمشي زوين كيبغيوه الوليدات مع اي حاجه درتيه. بغيتي ديري كفته اولا ديري اي حاجه، ممكن الاستغناء على الدجاج ديري غير الخضر صافي. خليت هاد البصيلات مشات وجات شويه، زدت عليها الدجاج غير مقطع، ملحي على حساب الذوق. ديري شويه الابزار او الفلفل الاسود، سكينجبير طري الا كان عندك حكي طريف، ما كان شي ديري سكينجبير بودره. تنشحر هاد المكونات، غادي نضيف عليهم واحد نص معلقه صغيره ديال المطارد كتبقى اختياريه. صافي نخلي هاد المكونات هادو يتشحروا، وغادي نحيدهم من على النار نديرهم في شي اناء. وفي نفس المقله غادي نوجدوا ان شاء الله صوص بيضه اللي غتمشي ليا مع هاد الكراتان. ومن قبل راني سلقت شويه ديال البطاطا الصغيره بالقشره ديالها ونقيتها، وسلقت واحد الحبه ديال الجزر او ديال الخيزو. كيف ما قلت ديري اي خضر عندك. هنا من بعد ما تشحروا لي هاد المكونات ضفت عليهم الجبن ديال الدهن او لا جبن مثلث ولا اي نوع من انواع الجبن. ما عندكش كتبقى مرحله اختياريه صافي، ممكن الاستغناء على هاد الطريقه. في نفس المقله كيف ما قلت خديت معلقه كبيره ديال الزبده، ديري زبده حيوانيه، ديري زبده العلبه، ديري اي زبده كتفضليها. غادي نزيد عليها معلقه كبيره تكون بومبي ديال الدقيق الابيض. ما كتبغيش الدقيق الابيض ديري اي دقيق عندك. اخوات اللي محيدين الزبده من النظام الغذائي وبغيتي توجدي صوص بيشاميل، ممكن ديري 3 المعالق ديال الزيت وديري اي دقيق تتفضلي، الكومبلي او لا الفينو، وتخدمي بنفس الطريقه. راه كتجي الصوص كذلك، ماشي غير حيت ما كنبغيوش الدقيق الابيض او الزبده ما نديروش هذه الوصفه. هنا عندي نصف لتر من الحليب، وتضيفي الحليب على دفعات. في الاول ضيفي غير شويه وكتخدمي بالخلاط بهذا الشكل هذا باش داك الدقيق تيتحل. راه كيتحل بسرعه، نتوما شوفوا انا كنخدم وهو كيتحل، ما كيبقاوش دوك الكويرات. تنزيد شويه د الحليب وتنحل بهذا وكنخدم باش ما يبقاش عندي كويرات ونضطر انني نصفي هذا الصوص او لا نطحنها. هذه طريقه عمليه وسهله. صافي تنزيد ما تبقى من الحليب. بالنسبه لي انا ما بغيتش هاد الصوص بيشاميل انها تجيني عاقده بزاف. هنا نكيتها بشويه ديال الثومه بودره، ممكن ديروا شويه ديال الابزار، ديروا الكوزه، كل وحده وشنو كتبغي. درت مليحه بطبيعه الحال، وغادي نخلطها حتى تنحصل على واحد الصوص اللي كتكون كريميه ولكن ما تكونش ثقيله باش ديك الخضيره كتشربها ليا وتيجي الكراتان زوين. هنايا غنزيد واحد الاضافه واللي هي علبه ديال الزبادي او اليوغورت الطبيعي. تيجيب هاد الصلصه هذه كريميه ورائعه. الا كان ما كان شيء ممكن ديروا الصوص غير عاديه. هنا خديت هاد المول او هاد البايركس اللي كيدخل الفران، تندير فيه شويه من هاد الصوص هذه. شوفوا القوام ديالها بهذا الشكل هذا كتدخل لكم مع الخضيره. هنا عندي البطاطا انا غير سلقتها. بغيتوا البطاطا ديروها تقطعوها دوائر، ديروا لها بشويه الملح والابزار ومعلقه الزيت وتدخلوها للفران تحمر، كتجي كذلك زوينه في الكراتان. انا درتها غير مسلوقه. هاد البطاطا الحمراء الرقيقه كتجي لذيذه صافي. ودرت حبه ديال الجزر اللي حتى هي مسلوقه مع مليحه، وتندير البروكولي من الفوق. عندك لي زيبيناغ ممكن تشحريهم مع الدجاج ومع البصيله، المهم اي خضر عندك ديريها.
هنايا تندير داك الدجاج مع البصيله درتو في الوسط، عاد غادي نضيف عليه البروكولي بهذا الشكل هذا. البروكولي ملي ما كنطيبوهش بزاف وكنحيدوه من الماء غليان ونديروه في الماء بارد كيبقى محافظ على اللون ديالو. ومن الافضل ما نطيبوهش حتى يهرى. صافي هنايا كنضيف داك الحبيبات البطاطا اللي بقاو عندي. دائما الكميه كتبقى لك، ديري القياس ديالك اللي بغيتي على حسب افراد الاسره ديالك. صافي هنا كنضيف ديك الصلصه من الفوق بهذا الشكل هذا باش تشربها ليا الخضره وكتدخل مع هذا الخضار. دخلي الكراتان ديالك الفران الا كان تيسخن من الفوق ومن التحت واحد 20 دقيقه تيطيب وتينسجموا هاد المكونات وتياخذ واحد اللوين زوين من الوجه ديالو. وكتخرجيه هنا. الا قلنا الكراتان تنقولوا الجبن، كان عندك ما كان شيء ممكن الاستغناء عليه غير بالصلصه البيشاميل وراه غادي يقضي الغرض. كان الفرماج راه تيلدو. صافي خليته حتى طاب تيجي بهذا الشكل هذا. هنا راه باقي سخون وجايه ديك الصلصه كريميه فيه والخضيره رائعه وبنينه ما فيهاش بزاف ديال التوابل. هنا غندوزو نوجدوا هذه الوصفه الخطيره. راه نزلت الفيديو في الفيسبوك، فراه ما شاء الله في مشاهده اللي عاليه غير في يوم واحد. هنا عندي الفول، عندي 2 كيلو ديال الفول طري، كتحيدي له داك الضفر اولا كتفلحيه بالسكين كيف ما بغيتي. هذا الفول الخضر عادي كنحيد له ديك الجلده ديالو. وهاد العمليه درتها الفول كامل، حيدت له داك الضفير ديالو ومن بعد غادي نغسلو وندوزو ان شاء الله باش نصبوه. صافي من بعد ما ساليته كامل هنا خديت الكوكوط، ديريه في الكوكوط اولا في الطنيجره اولا فاش ما بغيتي. درت هنا تقريبا واحد نص كاس ديال زيت زيتون مخلطه عندي مع زيت نباتيه. وعندي الثومه، هنا المعجون ديال الثوم اللي دائما عندي في المجمد، اولا ديري واحد 3 ولا 4 ضريسات ديال الثومه مدقوقين اولا محكوكين. ديك الزويته تنديها ونجيبها غير شويه كطلق لوغو ديالها في ديك الثومه كطلق لوغو ديالها في الزيت. عندي البصله خضاريه، ما كانت شي ديري اي بصله عندك. غتقولي لي واش محكوكه ولا مشلطه كيف ما بغيتي ما كاينش مشكل. غير هي الا كانت الخضاريه قطعيها بهذا الشكل هذا، كانت الاخرى الحمراء حتى دوزيها في الهشوار اولا حكيها كيف ما بغيتي. صافي هنايا من بعد ما درت البصيله غادي نبدا نضيف باقي المكونات. هاد الوصفه انا كنصحكم بالتجربه ديالها، راها رائعه بزاف. نخلي ديك الثومه والبصيله يطلقوا لوغو ديالهم. ضفت هنا مطيشه، ديري الا كانت مطيشه مزيانه ديري وحده، كانوا ديري 2 ديال المطيشات، حيدي القشره حيدي الزريعه قطعيهم، تكون مطيشه ملحمه ومهبره غادي تذوب ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنا غنزيد الفلفله حمراء واحد المعلقه صغيره اولا الشاونيه، قزبور يابس واحد نص معلقه او راس معلقه، وغادي ندير الابزار اولا الفلفل الاسود واحد نصيص معلقه. وعندي هنا الكمون واحد معلقه صغيره ما عمراش ما تكتروهش، غير نص معلقه وراس معلقه او ما يهزوا صبعانكم ديال الخرقوم. انا هنايا ما دايرش الفول مشرمل، هذا راه دايره الفول على طريقه ديال المنقوب، غير هذا ماشي بالفول يابس بالفول الخضر. صافي وخليو هاد المكونات يتقلاو حتى ديك مطيشه تذوب وتتعسل تتعلق كما تنقولوا، ماشي غير في البلاصه تخوي عليها الماء خليها تقلى. صافي وكنضيف المرق الكافي اللي غيطيب ليا فيه الفول. انا هاد الفول راه طيب ما شاء الله، وحتى اللون ما تيصبغش الفول ما طلقش ديك الكحوله. صافي وخليت ديك الصوص حتى غلات وضفت الفول وضفت واحد طريفه الحامض المصير اللي حيدت له غير الزريعه. داك المصير ما غنحيدوش، بعض الاخوات تيقولوا لي واش نحيد داك المصير من بعد. المصير راه زوين ناكلوه، هذا ما كان. اللي ما كتبغيش المصير ديري طريفه الحامض الطري، درت مليحه ودرت القزبور الطري مقطع في الاخير، سديت عليها. شوفوا راه ما كاملش بين 10 15 دقيقه الفول ما شاء الله تهبط، راه غير شويه غنلقى غير الجلود طاب ما شاء الله وما تيصبغ ما والو. صافي هنايا غادي حليت عليه غادي نسربيه مباشره، وكله رائعه بزاف بزاف. تقدموها ما كاين ما درت معاها ما كاين لا لحم لا والو، فول بطريقه ممتازه غيروا به. فنتمنى ان شاء الله هاد الشهيوات اللي جمعت لكم في هذا الفيديو يعجبوكم وينالوا الاستحسان ديالكم. بالنسبه للحار انا ما درتوش باش ما يطرطق لياش، ودرتو من بعد وزدت عليه زويته بلديه وتقدموه بالصحه والراحه.